أهلا بكم في حلقة جديدة، حلقة خاصة من صندوق الإسلام. مصر في الأسبوع اللي فات دي فيها حصل خلطبيطة وخليط غريب جدا من الأحداث، تقريبا ما صعب إنه يحصل في بلد في العالم غير في مصر. يعني في نفس الأسبوع اللي مصر جايبة نجم الكرة العالمي ليونيل ميسي علشان بقى يوري العالم إن مصر بقت آمنة وإن مصر جميلة، وصوروه عند الأهرامات عشان يشجعوا السياحة ويشجعوا الاستثمار وبتاع، وصرفوا ملايين على هذه الزيارة. في نفس الأسبوع يموت منظر الإرهاب الشيخ عمر عبد الرحمن في أمريكا، فالدولة تتكفل بنقله لمصر ويتعمل له في مسقط رأسه في الدقهلية جنازة حاشدة، ولا جنازة جمال عبد الناصر، تظاهرة للإرهاب ولأنصار الإرهاب. ورتنا إن لسه عايشين وسطينا جيوش من الناس اللي بتدعم هذا الفكر المتأخر. من عمر عبد الرحمن، وطبعا هو كان متهم في تفجيرات في أمريكا واتحبس بهذا السبب، بس قبل كده في مصر هو كان صاحب فتوى اللي هي ظهرت في أول الثمانينات لما الجماعات الإسلامية حبت إن هي تقاتل بقى الشرطة وتعمل أعمال إرهابية، ما كانش معاهم فلوس، فيحل لهم الأزمة دي إزاي بقى الشيخ عمر عبد الرحمن؟ عمل فتوى اللي هي يجوز سرقة محلات المسيحيين، محلات الذهب والصيدليات ومحلات التجارية، علشان المجاهدين في سبيل الله يمولوا نفسهم للحرب. وبره الفتوى دي ازاي بقى؟ ان المسيحيين عندنا دلوقتي ما عادوش بيدفعوا الجزية، فكانت الجزية هي اللي بتحميهم ان احنا ما نسطوش على، فكده رجعوا الكفار تاني مش تحت حمايتنا لان هم ما بيدفعوش الجزية، فمن حقنا ان احنا نسرق محلاتهم وبيوتهم، وبالفلوس دي بقى ندعم جيش المسلمين وندعم بيت المال بتاع المسلمين. دي الخلفية، وده اللي يجيبنا للحدث الثالث اللي حصل في العريش في نفس الأسبوع، اللي هو عندنا عائلات مسيحية برمتها بيتهجم عليهم الإسلاميين في العريش، بيقتلوهم، في ناس اتحرقت. فاكرين لما كنا عمالين نتفرج احنا في التلفزيون على من 3 سنين على اللي بيحصل من داعش في العراق وسوريا، وعمالين نقول مش احسن ما نبقى زي العراق وسوريا؟ فضلنا احنا ساكتين على اللي بيحصل في مصر لحد ما قربنا نبقى زي العراق وسوريا. هو ده المنطق الطبيعي، ان ناس ما عملوش اي حاجة، مجرد ان هم دينهم مختلف، ده يدي للإرهابيين الحق ان هم يروحوا يقتلوهم ويشردوهم. منظر الأطفال وهم ماشيين على رجلهم وبيهربوا، واللي شايل مرتبة واللي شايل بطانية ورايحين بقى، سابوا بلدهم متربين هناك ومترعرعين هناك، يسيبوا هناك ويروحوا تاني. فيجي بقى الجماعة الجمال بقى، لا بقى بلاش نتكلم في الموضوع ده كتير يا جماعة عشان الفتنة الطائفية. الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها. فتنة اللي نائمة؟ الفتنة دي موجودة بقى لها 1400 سنة، ما نامتش ولا يوم. الفتنة قائمة طول ما الظلم قائم، الفتنة قائمة طول ما عدم المساواة مش موجود، الفتنة قائمة طول ما انت بتحاول دايما تحل المشاكل دي انك تقول للأقباط اخرسوا، ما تتكلموش عشان ما تعملوش مشاكل، وما بتروحش للي بيكرهوا واللي بيقتلوا واللي بيضربوا واللي بيعلموا الكراهية في المساجد واللي بيعلموا الكراهية في الأزهر، ما بتروح لهمش وتقول لهم اخرسوا، ما بتقولهمش اسكتوا، ما بتقولهمش بطلوا كراهية. يبقى هتموت الفتنة ازاي؟ كنس القاذورات تحت السجادة ما بينظفش البيت، بالعكس ده بيخليه نتن اكتر. وفي نفس الاسبوع يا مؤمن اللي عايزين يجددوا الخطاب الديني، رئيس الجمهورية بيستدعي شيخ الازهر، تعالى مولانا كده والنبي عايزك في خدمة صغيرة، والنبي ما تصلح لنا الخطاب الديني يا راجل ومش عارف ايه وبتاع. الكلام ده قاله من سنة وقاله من سنتين عايزين نصلح الخطاب الديني. فين الزرار يا شيخ الازهر؟ اضغط على الزرار اللي بيصلح الاصلاح الديني ده عشان نصلحه. او زي الكاتب الرائع مؤمن المحمدي لما كتب مقال وقال فيه لتجديد الخطاب الديني دوس نجمة، بقى بمنتهى السهولة كده.
جايب شيخ الازهر بيقول له جدد لي الخطاب الديني وشوف الحاجات اللي بتعمل الكراهيه. في نفس اليوم اللي جايب فيه رئيس الجمهوريه شيخ الازهر بيقول له جدد لي الخطاب الديني، يتحكم على الشيخ ميزو ب5 سنين سجن علشان انكر حد قطع يد السارق. يعني انكر حاجه من اللي داعش بتعملها. يبقى تجديد خطاب الديني ايه اللي انت عايز تعمله؟ يعني انت جدد البلد كلها احسن، جدد البلد كلها احسن. انا طبعا مش من نوعيه بقى الاعلاميين زي عمرو اديب والابراشي وبتاع اللي يجيب موضوع زي ده بقى ويجيب ناس يعيطوا ويجيب ناس مش عارف ايه واخواننا ما يصحش كده وبتاع ولازم نبقى ايد واحده والحواديت الاعلاميه السياسيه دي. لا، انا راجل بفكر، ولما بيحصل حدث انا مش من النوع اللي دايما يطلع ويقول تعليق على حدث كذا وكذا، لان انا عندي مشروع فكري معين بتكلم عن مشاكل الفكر الاسلامي. فانا النهارده مش عايز اتكلم كتير عن موضوع العريش في حد ذاته، انا عايز اتكلم عن تاريخ العنف ضد المسيحيين في مصر عشان تعرف ان القصه مش قصه الدواعش بتوع اليومين دول، وان القصه مش حكايه الاخوان والعسكر وفي مخالفات بينهم وعايزين يضربوهم وعايزين، لا، انا هوري لك بالامثله التاريخيه الموثقه ليه ان تاريخ العنف ضد المسيحيين دون مستمر لحد النهارده. نفس اللي بيحصل النهارده حصل من فتره لما حصل في المنيا تقريبا نفس الشيء بس بصوره مختلفه شويه. طلعوا اشاعه ان واحده مسلمه بتحب واحد مسيحي، بتحبه. ايه اللي حصل بقى؟ المسلمين الغيرانين، مش السلفيين، بقول لك المسلمين العاديين اللي في الحي اللي في القريه، راحوا على بيت الراجل اللي هم قالوا انه بيحب المسلمه دي وحرقوه، وخدوا امه ست مسيحيه عجوزه مسكينه، عروها وجرجروها في شوارع القريه في المنيا في الصعيد. شوف بقى الشخصيه المصريه لما تتهزأ، الشخصيه المصريه المفروض انها معروفه بالشهامه، الشخصيه الصعيديه اللي يقول لك اللي يمد ايده على حرمه ما ينفعش، كل ده اتعطل بسبب ايه؟ بسبب الغيره الدينيه. ان ست اتجرجرت ما عملتش اي حاجه وبيتها اتحرق، وكل المسيحيين اللي في القريه قالوا لهم يعني هجروهم تهجير قسري علشان المسلمين الغضبانين ما يفشيش غلهم فيهم. هو ده بقى اللي بيسبب الفتنه، اللي بيسبب الفتنه ان انت تيجي على اللي اتظلم وتقول له اسكت ولم الدور، تجبرهم على صلح بدل ما المئات اللي عملوا الحركه دي تاخدهم وتحبسهم وتخليهم عبره. لا، انت بتتبع منطق ايه بقى؟ غور من وشه السعاده يا جرجس بقى، الراجل متنرفز، وكانه ليه الحق انه يبقى متنرفز، وكانه ليه الحق انه يحرق بيوت، وليه الحق انه يجرجر ستات في الشوارع. اتعطل المنطق والشهامه المصريه ومفهوم الاحترام اللي الشعب ده طول عمره بيتكلم عنه بسبب منطق ديني اهبل، اللي يقول لك واحد حبت واحد مسيحي، اولا كانت اشاعه، ثانيا حتى لو مش اشاعه واحده مسلمه حبت واحد مسيحي. المشكله فين بقى؟ المشكله طبعا في القرآن وفي الاسلام اللي بيحرم، اللي بيسمح للمسلم انه يتجوز مسيحيه لكن ما يسمحش للمسيحي انه يتجوز مسلمه. ليه بقى؟ ان المسلم لما يتجوز مسيحيه فيه الفرصه انه يخليها على دينه، لكن العكس صعب شويه. ده المنطق لان الراجل هو اللي بيعمل. لما الست دي اتعرت وحصلت الموقف ده، اتعمل هاشتاج اهبل اسمه مصر اتعرت. مصر اتعرت، وده في الهاشتاج نفسه انا شفت المشكله، يعني انه خلى مصر برضو واحده ست غلبانه وفتاه واتعرت، فمحتاجه الراجل اللي يجي بقى بشهامته كده ويروح محافظ عليها ومغطيها، السيسي حبيبنا ولا عمرو بن العاص ولا عمر بن الخطاب. المنطق الذكوري، مصر اتعرت، مصر محتاجه ذكر، هي جايه من نفس الفكره. جالك الذكر يا مصر، غطاكي مصر، غطاكي يا مصر. ايه المنطق ده؟ مش حاجه اسمها مصر اتعرت. اللي حصل ان في اقليه بتهان، ان مفيش مساواة، والموضوع ده عمال يتكرر ويتكرر ويتكرر. دي مش اول مرة. انا كتبت في سنة 2013 مقال في جريدة الشروق عن مدرس مسيحي اسمه بشوي كميل كامل، قصته مأساة،
واحد عمل صفحة على الفيسبوك باسمه وشتم الإسلام كأنه هو، وبرغم ان اهله اثبتوا ان الصفحة دي مش بتاعته، الراجل ده اتحبس 6 سنين. ليه اتحبس 6 سنين؟ عشان نفس اللي بيحصل النهاردة في العريش واللي حصل في المنيا، انه المسلمين الغيرين على دينهم اتلموا حوالين بيته، حرقوا بيته، وعايزين يقتلوا المسيحيين الجيرانه. فيجي الامن يعمل كردون ويطلب من المسيحيين معلش يعني تجنبوا غضبهم شويه، سيبوا مكانكم واهربوا. وده اللي حصل. ويروحوا واخدين الواد عاملين له محاكمه سريعه 6 سنين سجن، وبس كده. وفضلوا بعد انا ما عملت المقال ده في الشروق جابوا بقى ادله تانية وعملوا اثبتوا حاجات، وبعد 3 سنين في السجن ثبت انه براءه وطلع. نفس القصه اتكررت مع ولد مسيحي تاني اسمه جمال مسعود، ما عملش اي حاجه، واحد صاحبه عمل له تاج على صوره بيشتم فيها النبي او بيشتم فيها الاسلام، تاج يعني اي بتظهر اوتوماتيك على الصفحه. خدوه وحبسوه 3 سنين سنه 2012 الكلام ده كله. فالحاجات دي 5 اطفال بيعملوا، مسيحيين بيعملوا مسرحيه ضاحكه عن داعش وطريقتهم وهم بيصلوا وبتاع، راحوا واخدينهم وحاكمين عليهم بالسجن مش عارف كام سنه. ولما الاطفال هربانين من الحكم الجائر الظالم ورايحين سويسرا وبيحكوا اللي حصل، بيقول لك دول بيشوهوا سمعة مصر. يا سلام، مصر لحد دلوقتي القتل والسبي والذبح والحرق والتعرية ما شوهش صورتها، بس يا عيني الأطفال لما يروحوا سويسرا ويقولوا ظلمونا وحكموا علينا يبقى كده بيشوهوا سمعة مصر. الموضوع عمال يتكرر يتكرر يتكرر. لما حدث تفجير كنيسة القديسين في ليلة راس السنة 2010-2011، انقسم المصريين جزئين. جزء قال لك ده حبيب العدل ووزارة الداخلية هم اللي مدبرين العملية دي عشان يسيطروا على البلد أكتر، استهبال. الجزء الثاني لا، دول سلفيين ومسلمين لا يمثلون الإسلام. لما جت الكنيسة الثانية البطرسية في العباسية من كام شهر اتفجرت تاني برضو أعياد الميلاد، برضو قال لك لا يمثلون الإسلام والدواعش واللي بيحاولوا يزعزعوا ومش عارف ايه والإخوان و